أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني إليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخله ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وعليك نسعى ونأفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني إليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخله ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وعليك نسعى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني إليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخله ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولا نصلي ونسجد وعليك نسعى ونعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. صدق الله العظيم.